السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد. هذا الفيديو بعيد على شي حاجة تاع الطبخ او الكوزينة. خرجت انا والزوج تاعي لهاد الجريدة من بعد 8 شهور، 8 شهور دابا. زعما عمرنا ما خرجنا شي بلاصة ولا هذيك، حيت كان كما قلت لكم كان مريض. كانت عنده جاتو الجلطة اللي تسبت لي في الشلل النصفي. دابا الحمد لله. قلنا نخرجوا شوية، يخرج هو ونخرج انا. مده دابا تاع 8 شهور. كنخرجوا الا كان شي طبيب هو اللي كنخرجوا ليه، او الترويض. ملي دابا شوية قلنا نخرجوا شوية نفجوا على راسنا وتا هو ينسى شوية المرض. جينا لهاد الجريدة اللي زوينة ولاول مرة غنبان على اليوتيوب. حبيت نشارك معكم هاد الخريجه. كما قلت لكم كنت غبرت واحد المدة على اليوتيوب بسبب المرض تاع الزوج تاعي. الله يشافيه ويشافي كل مسلم. هاد الجريدة زوينة البنات. هنا كاين بنادم تمنيني فوقاش يدوز، دايرين داك العود في الارض. هادي النافوره في الليل كتخدم. دابا حنت باقي الحال. هنا جينا حنا بكري، باقا الجرده باقا خاوية ما فيهاش الناس حتى كيبرد شوية الحال. انا جيت بكري باش نرجعو بكري، حيت ما يمكنش نبقى بحال هكا بيه حتى الليل. عنده الدواء كيشربو، خاصو الوقت تاعو باش نرجعو للدار. اللي تا هو يخرج مسكين شوية يبدل، ينسى المرض. هنا كنوصي اي واحد يحتفظ على الصحة تاعو وتكون المراقبة مع الطبيب. دوزت من نهار 13 في شهر 9، ماشي ساهله. الناس اللي مجربين هاد الجلطة او الشلل اللي كيتسبب عليه الشلل النصفي، كيعرفوا المعاناة تاعو. اليوم قلت نخرجوا شوية ونخرج حتى انايا لهاد الجريدة. هاد الجريدة ما بعيداش عليا بزاف، ولكن ما كانش الوقت كيفاش نخرج. جريدة زوينة كلها خضوره، وكاين حتى بلاصة اللي عنده الدراري الصغار، كاين بلاصة تاع فيهم الزعلولات، فيهم شحال من حاجة. حتى الدراري اللي كيديروا داك السكيت حتى هي كاينه بلاصتو. هاد الجريدة زوينة، كاين فيها ما تشوف، كاين فيها الكراسة، فيها اي حاجة بغيتي. هنا كما كتشوفوا راه باقا خاوية، باقي الناس ما جاوش. انا جيت بكري باش نرجع بكري، كما قلت لكم عنده الدوايات في الوقت باش ياخذهم في الوقت تاعهم. انا خرجته راه فرحان مسكين، اول مرة كيخرج بحال هاد الاماكن بعد ما المرض تاعو. كما قلت لكم راه مده دابا 8 شهور هادي. هو فرحان وتا فرحانة حيت خرجت شوية. كاين الهوا نقية هنايا، بنادم يخرج ليها. اللي كيسكن هنا في الدار البيضاء راه كيعرفها. هنا الناس يلاه بدا كيجيو هنا. حنا عيينا، جا جلس باش يستراح من فوق الكرسي. هنا بغيت نشارك معكم الخريجه تاعي انا والزوج تاعي. هنا صافي غادي نرجعوا للدار. هنا كما كتشوفوا مع الترويض راه ولا شوية كيوقف، كيدير داك العكاز وكي شوية. الحمد لله الحمد لله. كما كيف كان كيف ولا كنقولوا الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. والى اللقاء الى فيديو لاحق ان شاء الله.